Merry New Year to you, Merry New Year to you, Merry New Year to عادل. هي لإلي؟ ايه. Merry New Year to you. لا، انت ناويلي على 2012 بدك تجيب لي اللقوه اكيد. يا حبيبي يا ناوي عادل. تفلجني. ليه؟ شو اول شيء عم تغنيه على لحن ال happy birthday to you. طيب شو فيها؟ شو غلط يعني؟ لانه ما خاصة بالمناسبه. ما بدي عايدك. طيب. وبعدين مش Merry New Year بيقولوا يا عباس. شو بيقولوا؟ يا Merry Christmas و Happy New Year. اخي انا جامعهم اثنيناتهم مع بعضهم، شو بدي عايدك كل مرة لحالها؟ خلص ضربه وحده اثنين. مزبوط. طمني هلا. انا منيح، انت؟ شو عملت على ال Happy New Year؟ على بعدني عم بقول لك هلا، بعدني قايل لك اياها. على ال Happy New Year، كيف كانت سهرتك على ال Happy New Year؟ اسمها New Year. ما هني بيقولوا Happy New Year. اخر شيء. طيب okay، كيف كان؟ منيحه، انبسطت كثير. والله؟ سافرنا، رحنا على بلجيكا، تسلينا كثير. انت شو عملت؟ رحت، إيه، خربت الدنيا عادي. شو؟ بس لو ما العجقة السير اللي علينا فيها. يا لطيف، عجقات السير. رحنا صرنا عند ابو سمرة. والله؟ بس شو بدك؟ ايه. اخذنا طريق au revoir كميل شمعون. لحظة لحظة. وثاقبت. لحظة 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 لحظة، وين au revoir كميل شمعون يعني؟ Au revoir كميل شمعون. اسمه بولفار. إيه، شو قلت انا؟ Au revoir. المهم. ايه. وعجقة سير، برمت انا برمه. ايه. وربك حميد، نحن ما حدا شايفنا بالسيارة. ليه ما شايفكي؟ ما نحن مركبين بالسيارة cheminée. فسحبنا دغري. لحظة لا، cheminée بالسيارة؟ ايه. كيف يعني عم تعبوه؟ منين عم تجيبوا حطب ولا؟ الحطب شو انت كمان؟ لل cheminée. عادل الازاز مركبين. الازاز ازاز مركبين. Fumé fumé. ازاز cheminée. Fumé عباس. ايه شو قلت انا؟ في عالم fumé. لك هذا تبع الصالون fumé. لك هداك saumon fumé. طيب ضعت فيهم، ضعت فيهم. ما خص. المهم هلا وصلنا لك عم بيت خيك ابو سمرة. ايه. وولعنا الدنيا معلم. يا لطيف يا عادل. شو عملتوا عباس؟ انا من خير الله وخيرك جايب معي زمامير وكورتيزون والبدك اياه والالعاب كلها. لحظة، كورتيزون؟ لمين كورتيزون؟ مين مريض يا عباس؟ ما حدا مريض، كلنا اخذنا كورتيزون. كلكم اخذتوا كورتيزون؟ ايه، هول الزمامير والهول اللي بيحطوهم هون شو اسمه؟ Cotillon. Cotillon عباس. طيب ماشي الحال، المهم هلا على الدور. إيه؟ قعدنا نبلش يلا وكذا. إيه؟ حطينا لك هال orge واشتغلنا بقى. إيه؟ يلا ركب ال orge معلم. بس واقف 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 عباس. شو في عالم؟ شو orge ولا؟ هذا اللي بدقوا عليه شو اسمه؟ اورج. ايه هذا هو اورج. اورج اورج اورج. ما انتبهت. اورج. ما انتبهت ما انتبهت، ما تواخذني، ما انتبهت. لا orge عادي. طيب خلص خلص فهمت، ما انا فهمانها بعرفها، بس زلق لساني فيها. إيه. طلع الضوء علينا. لا وفقنا بقى يا لطيف شو جوعانين. إيه شو منقيش؟ لا اعوذ بالله، شو بدك بالمنقيش؟ شو؟ ترواسون. احلى شو؟ بلشنا طرق بهالترواسون. ترواسون؟ اسمهم كرواسون عباس. ترواسون. كرواسون. ما هن 300 حبه اللي جبناهم، شو قصتك انت؟ واذا 300 طرقناهم كلهم ونزلنا فيه. هي دخيلك على الدور. قل لي حبيبي. هلا عيد ميلاد ديما. انت مش انت عيد ميلاد ديما؟ ايه انا وياها. انت مزبوط، انت ايمتى اي شهر؟ انا بجانفييف. ايه جانفييف؟ بجانفييف، ايه هاي بالفرنسي لانك انت اختصاصك فرنساوي وما خصك بالانجليزي. اسمه جانفيي. جانفييف اسمه. جانفيي. جانفيي، ايه قال لي هي. انت وديما مع بعض؟ مع بعضنا يا حبيبتي. هلا بدنا نجيب لها هديه، شو بدنا نجيب لها بقى؟ ما بعرف والله ماني عارف. عم فكر انا، ساعدني. انت شو عبالك؟ لقيتك. شو؟ عم فكر جيب لها باربيكيو. ازبط شيء. خلاص. باربيكيو. باربيكيو. باربيكيو مشاوي لبنت عمرها 12 13 سنة. ليه مطشطش هيك انت؟ شو مشاوي؟ شو خص المشاوي؟ ما انت عم تقول بدك تجيب لها باربيكيو؟ شو بنت صغيرة شو بجيبوا لها؟ لعبة باربيكيو. باربي باربي. باربي. باربي عباس. ما فيها Q ها؟ بدون Q. طيب المهم هلا.